хочу лишь с тобой секунды до вечности. И назад хочу лишь с тобой в дальние дали с собой. И назад вот она, любовь залетая самой заветная. Ты единственная моя заветная. Без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. داريا وإيفان بيحاولوا يسمموا أبلميد مع أنهم بيعرفوا أنه بيترو هو المذنب بمحاولة انتحار بنتهم. شوتاف بينقذ أبلميد وبيصير يبتز أهلها لليديا. أوسيب بده ينتقم من بيترو، بس وقت بيقرر أنه ينفذ تظهر ليديا. آلتان وماريسا بيسافروا مع كوليشوف على تركيا. افتح الباب، بترجاك دكتور، افتح الباب. دكتور بترجاك. دكتور انت يلا روح من هون. بترجاك اسمعني، روح من هون، اطلع برا صيدليتي يلا. ساعدني، يلا روح. فعلك اللي بتطلبه. يلا روح من دكتور هون. ايدي عم تموت، بترجاك انه تروح معي وتساعدها. لك شو هذا اللي عم تقوله؟ انا تركتك كثير منيح وما بترجاك في دكتور شيء. تروح معي، نحن واقعين بمصيبه وما في غيرك يساعدنا. اصلا هذا موضوع بخصكم وحسب مستوى عيلتكم، فشي طبيعي تجيكم دكتور المصايب. لو سمحت. روح. لا دكتور مستحيل اعمل شيء. انا بعد التصرف اللي شفته منك مالي مستعد اسمع منك ولا حرف واحد. انا ما عاد رح اعمل شيء كرمالكم ابدا. لو كلكم بتموتوا اصلا هيك لازم يصير. بترجاك ارحم بنتي، بترجاك ترحمني دكتور، بترجاك. الشيطان شاطر وانا سمعت كلامه لهالازعج. بترجاك انقذ بنتي، انا مالي غيرك. ما بيصير تعمل هيك شغله. امسك هاي الشنطة يلا. امشي خلصني، ليش واقف؟ أيقول قومي يلا في ايه؟ انت لازم تروحي مشان ما حدا يشوفك. الضوء كتير قوي، راسي عم يوجعني. اي شو هالقصة؟ شو رح نعمل هلا؟ أنا شو عم أعمل عندك؟ مانك متذكرة؟ أنا نمت هون عندك؟ ايه، ولازم تلبسي بسرعة وتروحي مشان ما ننكشف. يلا البسي بسرعة. أنت ضحكت علي. لا عملت هيك. هلا فيك تروحي. أخيراً مشي الحال، نوصل على البحر وبوشنا على تركيا.
لا تتعبي حالك، شو نسياني أنا شو بشتغل؟ بس ما لازم تسافر هيك بهدول التياب، بعدين رح يفكرونا إنه نحن شحادين. إيه بلبس، بس حسب إمكانياتي طبعاً. بعدين أنت هذا اللي هامك؟ معنا مصاري كتير هلأ، رح أجيب لك تياب. إيه حاضر. اسمعوني، عملت كل شي بقدر عليه ولازم نستنى. شو هالحكي اللي عم تحكيات؟ هي الحقيقة. ليديا هي بالأساس جسمها ضعيف وضعف أكتر بعد اللي صار معها اليوم. يعني وضعها هلا صار أخطر بكتير. ما بدي إياكم تتشائموا، بس خلي عندكم أمل. بس يلي ضاربها شكله واحد محترف. هو كان ناوي يموتها بس بآخر لحظة غير رأيه. دكتور، بترجاك ما تخبر الشرطة على اللي صار معنا لو سمحت. لو سمحت. داريا وليديا بحاجة لوجودي جنبهم، ما تخبر الشرطة. هذا المعروف ما رح انسى لك اياه، وبوعدك إذا ليديا بيصير لها شيء أنا رح سلم حالي بترجاك للشرطة. دكتور. عن شو عم تحكي أنت؟ أنا ما بدي غير شغلة وحدة منكن، تتركوني بحالي. دكتور، أنا بدي أطلب منك إنه تضل هون، واسمح لي أقدم لك غرفة لحتى ترتاح وتنام فيها، مشان إذا صار أي شيء يعني تكون موجود حوالينا. ماشي. شكراً كتير إلك. تفضل لكان معي، خليني وصلك. أكسانا، كيفك؟ أهلين. بدي حاكيكي بموضوع ضروري، في مجال؟ إيه تفضل. لا تتحرك، استناني. تفضل فوت على البيت. مو مشكلة، فينا نحكي هون. اسمعيني منيح. عرفت إنه زوجك واقع بورطة. طيب أنا ما رح ألف ودور عليكم، رح أكون صريح. بعرف بقصة الرسالة والمصاري يلي وصلوا من التركي. كيف عرفت فيهم؟ بحكم شغلي معهم. أنا سمعت الأتراك عم يحكوا، بس هاد ما له علاقة بموضوعنا. يلي بيهمني هلأ المصاري والرسالة ممكن يضروا زوجك، ومو بس زوجك، كل حرس الحدود رح يتأذوا. هالموضوع رح يضر الكل، ولهيك هن طالبين زوجك، طالبين فيودور على الساحة بتهمة الخيانة. وبتعرفي شو يعني؟ بتعرفي شو عقابها؟ القتل. القتل يا أكسانا. لا استني، روقي طولي بالك شوي، ما تخافي. اسمعي، أنا في عندي فكرة. انتي بتعطيني الرسالة والمصاري، وأنا وقتها بقدر حل المشكلة مع الأتراك، ووقتها ما رح يضل ولا إثبات على هالقصة، فهمتي؟ يعني لازم أعطيك إياهم؟ ايه كان لازم روح لعند فيودور، بس زوجك المغرور ما رح يرضى أبداً إني أتدخل بالموضوع وساعده، وأنت بتعرفي هذا الشيء. قولي لي شو أعمل؟ ضل قاعد واتفرج عليه وهو عم يموت؟ مشان هيك أنا أجيت. بفهمك، هذا الخيار كتير صعب بالنسبة إلك، وكتير بعرف، بس أنا ماني شخص غريب. أنا بالأخير عرابة فيودور وماريسا، ولا هذا الشيء ما بيعنيكي؟ لا، شو هالحكي؟ تمام، يلا جيبي لي إياهم، يلا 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 يلا. تفضل. ما تقلقي، رح حلها، كل شي رح يكون تمام، ما تقلقي.
لا تقلقي. امشي. مرحبا. أهلين. آخر مرة شافوا فيها آلتان كان بين خدم كوليشوف. ايوه، ووينه هلا؟ كوليشوف ومرته والخدم المرافقين لإله طلعوا امبارح على السفينة، وهالسفينة رايحة على تركيا، وعلى ما يبدو إنه آلتان سافر معهم. كوليشوف مع مرته؟ مين بتكون مرته؟ ما بعرف سيد جلاديش. سافروا على تركيا؟ مو مشكلة. شوف. مين بيكون هاد؟ شو ما عاد تعرفه هلأ؟ آلتان ابن السفير التركي عطانا هاي المواصفات. يلا روح وعمم لي هاي الصورة. مرة تانية يعني؟ ايه، و10 مرات. إذا هن هيك بدهن فيصطفلوا. دور ع إبرة بكومة قش. يلا. بأمرك. كيف بتعمل فيني هيك؟ أنت كيف بتستغلني؟ شبك؟ أنا كنت واثقة فيك. ما في داعي للعياط، وطي صوتك. بدك يعني اسكت؟ قولي خان أنت واحد ما عندك قلب. هذا اسمه حكي فاضي. بالمناسبة انت يلي اجيتي على غرفتي امبارح وما جبرتك على الشرب. ما كنت بعرف شو بيعمل المشروب. هلا لا تقعدي وتعملي لي حالك بريئة. أنا معتبرك صبية واعية وفهمانة وعاقلة. أنت خليتني أسكر وبعدين استغليت هذا الشي. اسمعي لقلك، فيك تروحي هلأ وتشكيني لأبوكي أو لمصطفى بك، بس تذكري إنك ساويتي هالشي بكامل إرادتك وأنا ما جبرتك بنوب. بقى أنت احسبيها وفكري، مين هالغبي اللي رح يتزوج بنت مثلك ما عندها شرف؟ شو بدي أعمل يا ربي؟ أنا لازم أقتل حالي هلأ. خلص اهدي، أنا رح أتزوجك وما حدا رح يعرف. عن جد؟ يعني رح تتزوجني؟ ايه. وما صغرت بنظرك؟ لا طبعا. تعالي تعالي. اتركني، ما عاد صدقك. خلصت. فيودور، يلا بالإذن منكم، أنا لازم روح. ايه روح يلا، أمك بتكون خايفة عليك هلأ. شكراً كتير إلك من قلبي. معافاية أكسانا. بخاطرك فيودور. شكراً إلك رومان. شكراً إلك من قلبي. على شو عم تتشكريه؟ يعني لأنه جاب لك الأكل ولا عم تتشكريه مشان شي تاني؟ شو هالحكي الفاضي اللي عم تقوله؟ فيد، اسمعني، أنا برأيي هلأ أحسن لك تروح من هون وتختفي، لأنه أنت شو عم تقولي؟ بس هي الفترة، يعني لبين ما تنحل الأمور. عرابك إجا لهون ووعدني إنه رح يحاول يحلها. ما بتخجلي على حالك؟ عم بتقلعيني من بيتي لحتى تاخدي راحتك مع هالتركي؟ يا تركي هاد شو هالحكي؟ هذا اللي فتت ولقيته جوات بيتي.
شوفي شبيك عم يتحرك. حسيت فيودور. شو حسيت ما هيك؟ ضربني على ايدي. فيودور يلا اطلع بسرعة. فيودور شوي وبرجع. فيودور لا ما بطول. اطلع شوي وبرجع لك. شوي وبرجع لك. فيودور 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 عنا. فيودور تعال احكي لنا. تعالوا خبرنا يا زعيم، شو سبب وجود رسالة الأتراك معك؟ شو؟ اخواتي هيا اخوات، انت واحد خاين. ليش هيك سويت؟ ليش لا تبيعنا للاتراك؟ انا غلطت، بعترف بذنبي. خفت على اكسانا وعلي ببطنها، ومن خوفي عليهم تصرفت بهالطريقة المجنونة. خفت يقتلوا عيلتي. طيب ليش ما اجيت وخبرتنا؟ كنا كلياتنا ساعدناك طبعا، بس انت قررت تتصرف من ورا ظهرنا وعلى الساكت كمان. لازم نحاكمه. ايه هو لازم يتحاكم. لازم نحاكمه يا شباب. واحد منك لازم يتحاكم. فيد أنا غلطت وأعطيت الرسالة لبيترو. فوتي لجوا، أنا فوتي بس لجوا أكسانا. أنا بأمركم شباب. كل الحراس اجتمعوا وقرروا انهم يحاكموك بتهمة الخيانة. ولا امشي معنا. يلا روح قدامي، تحرك يلا. خلاص رح روح. امشي. تحرك. وقف عندك. وقف فيودور لهون. وقف فيودور. وقف عندك. تعال. كتير حلو. شايفة؟ قميص وقرافة مع دبوس. يا سلام، ما عرفت حالي. من بعد إذنك يا بي، ماني عم صدق. مستحيل، شو طالع حلو، طالع مثل كأني خواجة. تعرفي رح جنن كل البنات اللي رح يشوفوني. عن جد خواجة. ليكي اتفرجي، خواجة ما هيك؟ هلأ السلطان مستعد يستقبلك. طيب شو بقيان؟ بقي بس البنطلون طويل شوي. ايه مدام، هلا منظبطه. ايه تمام. معناها أنا رح أستنى بمحل السيدات، ماشي؟ شو أعمل؟ اشلحوا هلا؟ واخيرا لقيتك. وين اختفيتي؟ شو بدك؟ اوعى تلمسني. هذا من خوفنا عليكي. قلقنا كتير. ليش طلعتي من الاوتيل؟ انا قلت لك ما لازم تطلعي من هنيك ابدا، وحضرتك لازم فورا ترجعي معي حتى وصلك على الاوتيل لو سمحتي. تفضل. بعد ايدك. حضرتك ما عم تتخيلي الخطر يلي بهالبلد الهمجية واللي عم تحطي حالك فيه انت وابنك يلي جاي. صدقيني انا بعرف منيح شو عم بحكي، لهيك ردي علي. عبلميد تعال شوي. ارجعي فورا لمحل ما كنتي، على مهلك. جاي معك يا عربجي. بعدوا عني، انا مواطن تركي. محمد بيقول لك هو بده مصرياته. امتى رح تسدهم؟ اسمعوا لك، بتخبر اللي بعتك انه قبل ميت دائما بيدفع الديون اللي عليه. ما عم صدق حالي. مين كان يقول انه انا البس بهذا الشكل؟ ما عم بعرف حالي ابدا. عالسريع عالسريع. ها؟ شوفي، ليش مستعجلة؟ بعد ما صرت بهالشكل لازم نتفتل على مهلنا ولو. اطلع.
مرحبا أنوشكا. أهلين يا شباب. مرحبا يا رومالاي. أنت سمعت الأخبار؟ فيودور هرب منا. لازم نلاقيه فوراً وبسرعة كمان. وين رح تلاقوا هلأ؟ وين؟ لا تتعذبوا على الفاضي، ما رح تلاقوا. كيف على الفاضي؟ ما نحن لقينا الرسالة معه، رسالة من الأتراك ومعها مصاري. هالخاين باعنا فيودور. اسمعني منيح، ما بصير تحكي هيك عن الزعيم، فهمت؟ فهمنا شو عم يصير معك يا رملاي، خلينا نتحرك. يا شباب اسمعوني، ممكن تروحوا لأنه يورملاي مزاجه منزوع؟ ممكن؟ وتعالوا بعدين. بالسلامة. يورملاي، يورملاي، خلص انت من هلأ ما عاد تشوفها، صار لازم تنسى هالموضوع. أنا اليوم حسيت بابني. يلي ببطن أكسانا صار يضرب، ضرب لي إيدي بقوة. رح يكون حارس قوي. أنا ندل، هي بتحبني وحامل بابني، وأنا تركتها ولحقت قلبي. بتمنى تسامحني. أكيد رح تسامحك. صار لازم روح. فيودور، كيف رح تحل القصة مع حرس الحدود؟ في عندي شغلة صغيرة بالمدينة بعملها وبعدها برجع لحتى يحاكموني. شوكة اللي واضح انها مريضة ونحن ما عدنا بحاجتها. بدك نقتلها يعني؟ لا، راح نتركها تموت لحالها، ما في داعي. طيب بما انه لسه عايشة، شو رح نعمل هلأ؟ برأيي بما انه بيترو ورطني، خليه هو لحاله يتحمل مسؤوليته. ما فهمت عليك، قصدك يعني نرجع له اياها؟ ايه طبعا رجعوها واتركوها عند بيته، نحن ما دخلنا. شو هالحكي؟ اكيد عم تمزح. ما هي رح تحكي عنك، كيف بدنا نتركها هيك؟ لا، ما راح تحكي، ما راح تلحق لأنه شوي وبتودع. وإذا ما رجعناها؟ مين راح يصدقها؟ أصلاً عم تهلوس،
ما رح يصدقوا شو ما بتقول. في حدا هون؟ أوسيب؟ وين كنت كل هالوقت؟ وين كنت مختفي؟ كنت بمكان بعيد وإجيت مشي لهون. كلاديفيا، بقدر أبقى عندك؟ واضح قديشك تعبان. سامحيني، أنا زعلتك كتير وكنت وقح معك. مستعد ساعدك بأي شيء، ورح أنفذ كل شيء بتطلبيه مني. لا تسامحيني. لا تاكل هم، حترجع على الشغل. يلا غير تيابك. تعال كل بالأول، أكيد جوعان ما هيك؟ تفضل. أوه، شو صاير معك لمتغير هيك؟ ما كان يعجبك أكلي؟ عن جد شكرا كتير. أنا دفعت كل شي كان معي كرمال أعرف مين بيكونوا أهلي، بس كله طلع كذب، وهلأ خسرت كل شي بملكه. إذا بتخليني ضل عندك هون بالمطحنة بشتغل أي شي بدك إياه، أنا بس بدي مكان نام فيه. مو مشكلة أوسي، أنت مثل ابني، فيك تضل قد ما بدك هون. شكرا كلاديفيا. كول. اسمع بيترو، بسبب عدة أمور بتخص سلامتي الشخصية أنا رح أروح على تركيا. صاير شي؟ فهمني شو صاير؟ لا، بس الوضع بيتطلب إني سافر. وشو من شان أمورنا التجارية ماشية؟ إيه طبعا، أنت رح تضل هون تتابع أمورنا التجارية بروسيا، وأنا بتابع أمورنا بتركيا. إيه مو مشكلة إذا هيك بدك. إيه وكمان شوف، الفندق تبع إيفان هو أفضل مكان ممكن نأمن فيه على بضايعنا. إلك نهتم فيه وانتبه لأصحابه. شوف لمين عم قول هذا الحكي أنا، أنت مزبط الكل هنيك. الأمور كلها تحت السيطرة. منيح. تفضل. بنتي. أهلين بابا. أوه، أنتي صايرة شاطرة كتير بالتطريز، كتير حلو يا بنتي. ناوية هدية لقولي خان، هاي هدية قبل العرس. أنا جاي لعندك خصوصي لحتى خبرك إنه ليش صاير شي؟ يلا قلي. بخصوص العرس يا بنتي، عم نفكر إنه نأجله لفترة صغيرة. تأجلوه؟ يسعد أوقاتك باشكورت بيك. أهلين مصطفى بيك. أنا كتير بعتذر منك، بس لازم أحكي مع أيقول بشغلة ضرورية. صاير شي لا سمح الله؟ لا، بس بدي إياها بموضوع مهم. طيب تفضلوا.
شكرا. تروحي معي لعند أولغا؟ ليش بقى؟ بدك تكشف كذب أولغا؟ أنا حابب أعرف كل شي بنفسي. ثقتي كبيرة بأولغا. على الفاضي. إيه، ومع هيك لازم أفهم. بدي أفهم ليش حكت معك أنت عن زليخة وما حكت معي. لأنك ما كنت رح تصدقها، بس أنا صدقتها. من فضلك يلا خلينا نروح، أنا لازم شوف أولغا. رح استناكي تحت. صار فيك تمشي. أوه. أنت تعلمت الشغل بسرعة يا رومان. أكيد تعلمت الشغل، أمي علمتني، ومستحيل خلي أمي تشتغل، وبتنسيك الشغلات الفاضية. إيه هات لشوف، يلا احكي لي. الكيس الثقيل بيطلع خفيف. شكل الأفكار كتير تعبتك. تعال يا أخي، لا تواخذني، متعود على الكلمة. نحن مثل الإخوات. هات خبرني عن هالشغلات. دائما بفكر فيها، قديش هي حلوة وتحملت كتير بهالدنيا، وهي مثل الشمس بس تضحك. أنت مين قصدك؟ عن أكسانا، مرته لفيودور. أوه انتبه يا أخي، شكلك رح توقع بمشاكل. احكي لي لشوف، شو في بيناتكم؟ ما في شي ومستحيل يكون. هي صح تركت زوجها، بس هي كتير بتحبه. معناها الفرصة اجت لعندك. يا أخي مدام تاركة زوجها قوي قلبك وفوت فوتك. هي مو هيك، كلهم مثل بعض. انت جيب لها هدية، البنات بيحبوا هيك شغلات. خلص انسى. بشو عم تفكر؟ كأنه كتير بالك مشغول. طيب رح احكي لك، بس بيناتنا. لسه ما تأكدت، بس ناوي أعرف كل شي. وأهم شغلة إنه أنا وأنت مالنا أخوات، ويمكن كون أنا وريث مولانا السلطان. حاجتك بقى. شبك رومان، شو صار لك؟ أنا بفضفض لك وأنت بتضحك علي. لك شو هالأهبل؟ لك خلص لا تزعل مني. تعال ديني مصاري، لازم روح على المدينة. يا ربي، ليش هيك عم تساوي فيي يا ابني؟ ليش؟ أكسانا، أكسانا وينك؟ مرحبا. أهلين. خير شبك؟ انتي منيحة؟ ايه أنا منيحة كتير، تمام، بس أنا تعبت شوي وقاعدة عم ارتاح هلأ بروق. ايه اسمعيني، بدي اقول لك شغلة مهمة. فيودور اجا لعنا. امتى؟ هلا قبل ما اجي بشوي. كان عم يحكي هو ويورملاي وانا تسمعت عليهم. ايه وشو قال؟ قال بس ارجع بدي اترجى أكسانا تسامحني، وهو نهى علاقته مع هديك البنت. يلا فرحي. هيك قال عن جد؟ ايه هيك قال. حرس الحدود بدهم يحاكموا، كيف رح يرجع على الضيعة؟ بصراحة ما بعرف. حرس الحدود مستحيل يسامحوا،
بعدين فيودور حدا معروف بكبرياء وعزة نفسه، ما رح يتنازل. أنا في عندي حل، بس بدي مساعدتك. ماما. شو حبيبتي؟ انتي هون؟ أنا هون يا روحي. ماما، بدي بيترو يجي. دكتور شوتاف، مرحبا. شو عم تعمل هون؟ لو بتعرف يا بيترو شو يلي صاير هون. قضيت الليلة بالفندق. ليش شو في؟ صاير شي؟ حدا في شي؟ هالصبية دائما بيصير معها شغلات غريبة. مرة قطعت وريدة وكانت عم تحاول تنتحر، وهلأ ضربت سكين. ومين هالبنت يا ترى؟ مين قصدك؟ بنته لصاحب الأوتيل. هذا الحكي مستحيل. عم قال لك تعبت معها من كتر ما عالجتها. أول مرة بمعجزة إلهية رجعت من الموت، وهلأ لسوء حظها كمان أكلت ضربة بالسكين. طيب قلي، رح تضل عايشة؟ ما بعتقد، حالتها صعبة. بيترو، شو صار معك؟ بيترو حبيبتي شو صاير؟ أنا كنت بدي أكون معك، بس هجم علي واحد مجرم وضربني. بيترو هو كان بده يقتلك أنت. ليديا حبيبتي، حياتي. ماما. نعم بنتي. باركونا أنا وياه. قوم نفذ طلب بنتك. يبارككن الرب يا أولاد. حبيبي، نحن فينا نتزوج؟ ايه اكيد فينا. بعتوا ورا الخوري. ليش واقفين؟ يلا بعتوا ورا. مثل مو شايف ما في حدا. أولغا ضحكت علي وجابتني لهون وقالت لي إنه زليخة عم تستناني هون بالغرفة. أنا مو فهمان أي شيء، مستغرب. هذا مو من طبع أولغا. بكل الأحوال شكرا كتير لإلك لأنك إجيتي خبرتيني بالموضوع. أنا أكيد رح أفهم شو حقيقة القصة. أساساً الموضوع بخصني مثل ما بخص ابني. مصطفى بيك، خبرني، قولي خان ما بده يتزوجني؟ شو هذا يلي عم تحكي؟ لكان ليش بكل مرة بيصير هيك؟ بيتأجل العرس. قولي خان وأنا كتير حابين هالزواج يتم. نحن بدنا يصير بأسرع وقت ممكن، بس أبوك هو يلي عم يأجل الموعد. مو هيك، بابا مو ضد هالزواج، بس هو خايف علي. ليش هالخوف؟ يعني خايف عليكي من زوجك؟ ما عم بقدر أفهمه، بس بجوز عطى إذنه للإشاعة وصدقها. أي إشاعة هاي؟ الإشاعة يلي نشروها عن ابني غولي خان، يعني عن تصرفاته الطايشة، بس الناس ما بتعرف معاناة غولي خان.
هن ما بيعرفوا كيف عم يعاني طول الوقت بسبب فقدانه لزليخة. قلك بصراحة، أمنيتي الوحيدة إنك لما تتزوجي ابني وتعيشوا مع بعض إنك تنسيه زليخة. حاولي تطالعيها من عقله وتبذلي كل جهدك ليتجاوز هالأزمة. بتمنى يصير هيك. موجودين اليوم لحتى نكلل عبد الله بيترو على عبدة الله ليديا باسم الآب والابن والروح القدس. آمين. موجودين اليوم لنكلل عبدة الله ليديا على عبد الله المؤمن بيترو باسم الآب والابن والروح القدس. آمين. ببركة الله إله العظمة إله المحبة باركت زواجكم. اشربي. وهلأ يا أولادي خدوا خواتمكن ولبسوها لبعض. ليديا حبيبتي، شو بها دكتور؟ توفت. اللي عمله لكم. معقول؟ شو عم تقول؟